قناة هل زعلة متابعين على لوي 900. اليوم بنلعب الطيور المحاربة، وإذا ما شفتوا الحلقة الأولى شوفوها، تجنن لا يفوتكم. زين خلنا الحين نلعب، نوريكم شلون نلعب اللي ما يعرفه يعني. خلي يطور على صوته شوي. إلا بدنا نحارب الوحوش، الزومبي الخنازير ذيلي ونفكوا وجههم. هذا صعب تفوز عليه، بس في استراتيجية حلوة. يعني تخليه إذا صار سنتين لا تضربه بالطير الأحمر، بل سوي درع عشان ما يطقك بقوة. فهمتوا؟ يعني إذا تبون تحملونها كتبوا الطيور المحاربة، فيها أجزاء واجد. خلنا نسوي مثل اللي سويناه. إذا تبي تفوز عليه بسرعة سوي كذي، حط على الأصفر وحطه على الأحمر، يعني عشان إذا ضربه الطير الأحمر شو اسمه يدمج هو. أنا ما بستعمل الفلفل، الضربة غاضية. الحين بس بسوي كذي وكذي، حتى إذا ضربيه بيتعور. شفتوا؟ خليني أسوي الضربة الغاضية. هاتشا وغضينا عليهم. مرحلة سهلة والله. طبعا كنت مخططها من زمان، يمكن من قبل سنتين أو سنة، مع ولد عمي يصير له جدية. ما أعرف شلون يصير لي، ما أدري، نسيت. عمي يصير له جدية، فهمتوا؟ وأنا أكبر منه بسنة، هو عندي بثالث. ومبروك عليكم يوم الجمعة المبارك. بقى شو ناخذ هذه الخنزيرة الذهبية. صعبين شوي، ما بحيل. هيا ذبحنا الأول. أبي فلفل عشان أحطه على الطير الأصفر، يطقهم مرات واجد، اللي زي ما تعرفون يعني. أحب أضربه من العصفور الأصفر. انتهينا. لا تذبحونا الحين، بيذبحونا. ضفشن كابس. وصل لليفل 3. نشروا المقطع عشان أصحابكم، بس الحين عندنا 4 مشتركين. زين ببداية حيل زين، يعني قبل بعد شهر يمكن نصير 100 مشترك كذي. فهمتوا؟ ذي قلوا لأصدقائكم، قلوا لأهلكم. بسرعة علم الثلاثة. خربطيط ما بي خربطيط. جسمه ذي لون البايع. شيل عن وجهي. إذا تبون ينوع أكثر سووا كومنت، ولا كومنت إحنا الحين. إيش هذا؟ حطوا كومنت. وش فيها يعني؟ وش فيها؟ قولي لي وش فيها؟
أعطي ذي وهو يعطي خلاص. يلا طقه وتشوف شغلك. شوفوا شغلكم، يلا طقوا. ايه طقوا شوفوا شغلكم. والله انا اللي تأسفت. اضربهم ولا يعطي ضر. يلا لو فيكم خير توثقوا هنا. مات ومات الأول والثاني والثالث والرابع. نعطيه فرصة. يلا بس يلا خلاص. يلا طقنا. راح فيها المسكين. صورت بخلي المقطع 7 دقايق يعني بس هجمة الحين ونخلص. ما بيصير المقطع طويل حيل. بسرعة بس عشان ما نخلص. ولا خليه طويل وقصة جزئين. ما قصة جزئين خلاص عادي. اوكي صبرا. شوب مجانا. ايه هذه بسوي بوشنات. هذه يعني يعبي الطاقة. ابي واجد. اوكي ابي واجد. بس خلاص بس حطه شده. هذا السمكة أقوى شيء. السمكة يا أخي يقضى على الجنود بضربة يعني. كيف صاحب سمكة تعالي. ها يلا خلنا نهجم. شكله ذي صعب. ايوه ما بشكله اكيد صعب. هذه عارف يعني في مراحل ما بمرحلة مراحل. شوفوا اللي فوق الحين كم 1 2 3 4 5 6 مراحل يا رباه. وما يزيد دم يعني انتبهوا. يس ذبحنا الأول ولا نقصنا دم واجد. اوكي عاد هذه ليه لازم أدبهم. لا لو فيك خير تطقه يلا طقه. هبش لو فيهم خير يطقونه. يلا أول مات، الثاني مات، والثالث مات، والرابع ومات. ما مات. أنا بيموتون. أصبر زين ما أبي الحين. أوكي ياخذ تفضل يلا خليهم يموتون. المرحلة الثانية يلا الثالثة. مثل اللي قلت لكم الاستراتيجية الحلوة. خلي يسوي ذي الضربة الغاضية عليه. تشيكا بقا تشيكا بيكاتشو. بس خلاص
لا ما بلازم الحين اطق، بس يلا.